من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. واسجدوا واعبدوا